علاش انت يقولوا لا سي عبد الرحيم هذا؟ فرجعوا لها الصنعة هادي. هذا الشيء يقولوا له اخي عبد الرحيم، تيقولوا التكان ياك؟ لا هذا يقولوا له التكان المعلم. التكان هذا بحال اللي كتزين داك التقلع اللي كتقلعو ياك؟ هذاك اللي كيدق فيه السيد اللي هي سميتو، هذاك سميتو المدير، هذا المدير ديال المحل. هو المدير ديال وجدة هذاك تيقولوا له الدقان ياك؟ هذاك الدقان. هذاك الدقان ديال التسطير. وهذا التكان ديال التوريق ياك؟ التكان ديال التوريق، الدقان ديال التسطير. مزيان. وغنشوف الفرق شنو كيديروا داك الناس اللي السلام عليكم. الله يعاون الشباب. كيف راكم دايرين بخير؟ الحمد لله. الله يجيب تيسير اخويا، الله يعاون. تبارك الله عليك وصافي. الله يبارك. واحد راه كيدق لتحت، واحد كيتحت كيقلع، الاخر كيتك، شي تيكمل شي تبارك الله. كنقلعوه وهذا كيجي في الثاني تكان. الله يجيب التيسير ان شاء الله. شارجة يا خويا. البطاطا البطاطا مهلا. والله نزل اصاحبي، نزل خذ بطاطا وخذ مطيشه وخذ البصله لوليداتك. الله يجيب لك السهله ان شاء الله جميع المسلمين. انا ما عنديش اخويا. ما عنديش اخويا، كاين الله سبحانه وتعالى. وحنا عندنا انا اصلا ما شريت انت ضارب خدمه البارحه راه قدامك، قلت هكا ديال الفلوس قول لي ما عندكش. لا خويا ما كانش خدمه بالله، الا كان جابها في شي بلاصه ما نشاء. اش من ندبر عليها انا شتي صاحبي. انا قبل تعرفوا ما قاليش لك حاجه اخرى عاوتاني. 100% شتي عرب امور دارك اخي. كانت عندي البارح 30% كانت عندي. اسمع راه صايم، هو راه صايم دابا يحسر. لا ما تنزل بلاش، ما تنزلش بلاش. 30 شحال؟ زيد لها الزيرو، زيد لها الزيرو، زيد لها الزيرو. لا ربي السلامه والعافيه صاحبي. شحال كيكذب هذا؟ عرفتي علاش نقدر نديرو في الامارات كيتصرفوا مع داك العودان اللي كيطيروا؟ والله لا شدوه، تعلم زعيتو والله لا شدوه.
3 المليون اصاحبي هذا الوقت في وجده. يا ابن عمي يا ابن عمي يا ابن عمي يا خويا اصاحبي خصنا كمال يغني لنا داك يا ابن عمي ويا خويا يا مرقاني ماشي غير اجي وقول دي تمره يا ابن عمي ويا مرقاني. الشمس عليك تما تبارك الله خير هاد مولانا يا خويا ولا خير هاد مولانا. تبارك الله الشرياط ودار داك النواره الصفراء واحد الطبيعه ممتازه تبارك الله. شوف تبارك الله بطاطا موجوده هنايا. الخير مولانا تبارك الله. دابا هادو كيزرعوا البطاطا هنايا. احسن بطاطا هي ديال هاد المنطقه هادي تيقولوا لها المنطقه ديال البصاره يعني قريبه لطريق سيدي سميتو طريق تافوغالت. وكاين واحد الفيلاج اخر قبل تافوغالت حتى هو كيدير تبارك الله البطاطيس والخضروات. خير موجود هنايا. هاد الارض كلها اللي كتشوفوا راه كلعوا بطاطا هنايا حمريه. تبارك الله الخير موجود. هذه في المنطقه الشرقيه في وجده. هذه الضواحي بحال طريق السعيديه وجولي على اليسار. كل اراضي تبارك الله ديال البطاطا.